السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا مرة أخرى في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفات اليوم إن شاء الله يكونوا عبارة على جوج الوصفات اللي غنقدمهم لكم من تاريخ المطبخ المغربي القديم جدا. كان قبل ما ندوزو لهاد الوصفات هذه نقول لكم إلا كنتم مازال ما اشتركتوا في القناة ديالي تنتمنى أنكم تشتركوا فيها طبعا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم وصفات جديدة. كذلك إلا عجبكم هاد الوصفات ما تنساوش تدعموني باللايك وتبارطاجوا مع أصدقاء ديالكم. وصفات اليوم إن شاء الله أو الوصفتين اللي غنقدم لكم هو بغرير اللي كيرجع التاريخ ديالو الى 800 سنه، اللي هي اقدم وصفه ديال البغرير اللي كانت كدار في المغرب. كذلك كنقدم لكم الكيك المغربي المعروف اللي حنا كنا كنسميوه بالمسكوته، واللي حتى هي عندها واحد التاريخ قديم بزاف، تقريبا راها عندنا نفس العمر ديال البغرير، اللي كتقدم بواحد الطريقه بسيطه. فقط انا هنايا ما غنعملش فيها الخميره الفوريه، غنعمل الخميره الكيماويه طبعا. فانا خفت لا نعمل الخميره الاخرى ديال الخبز وما يبغيوها ليا شيء. ما غنطولش عليكم وندوزو باش نبداو في الوصفه الاولى اللي هي بغرير، اللي قلت لكم كيمتد العمر ديالو ل 800 سنه من العهد المرينيين. غنقولوا بسم الله وغنبدا نعطيكم الطريقه والمقادير ديال البغرير. هنايا انا خديت 400 غرام، فهما كانوا كيعملوه غير بالسميده فقط. غنضيف الملح، كذلك غنضيف الخميره الفوريه، وغنضيف معلقه صغيره ديال السكر. فالسكر كيبقى اختياري، كاين منهم اللي كان كيعملوه وعلى حسب اللي شفت في الكتاب انا، وكاين اللي ما كيعملوش. وغنضيف هنا تقريبا 2 كيسان ديال الماء اللي هو دافي. فحسب اللي شفت في الكتاب انا فهو قال لك بان يضاف الماء الساخن، يعني الساخن راه بحال اللي دافي. فحنايا طبعا خفت لا يمشي يطلق لي داك الخيط، ولكن ما عرفتش لقاش السميده بوحدها يمكن ما كتطلقش هذاك الخيط. مع انا ضفتو غير دافي 2 كيسان تقريبا، وكانوا كيضيفوا الحليب. فهنا ضفت انا 250 مليلتر ديال الحليب. هاد الوصفه هذه تقريبا راه العديد اللي دار بحال هكا، ولكن حتى واحد ما كان كيعمل الوصفه الحقيقيه الاصليه. فانا طبعا غنخدمها بطريقه عصريه، لان غنستعمل الخلاط. من بعد ما كنضيف الحليب وكنخلطو شويه كنعملو في هذا الخلاط الكهربائي، وغنضيف له 2 الابيض البيض. فهما كانوا كيضيفوا الابيض البيض البغرير على حسب الكميه البغرير اللي غادي يعدلوا. فاذا كانوا غيعدلوا زادوا السميده بزاف، فراه كل ما زادت الكميه ديال السميده كيتزاد ابيض البيض اللي كانوا كيضيفوا. فانا خلطته في الطريقه اللي كانوا كيخدموا بها. انا كيخدموا بواحد الطريقه اللي كتحتاج واحد الجهد كبير، لانك على حسب اللي قال صاحب الكتاب بان كانوا كيخلطوه مزيان بيديهم حتى تيمتزج داك الابيض البيض مع الخليط ديال البغرير. من بعد غادا نغطيه ونخليه يختمر. فهذا هو الطريقه ديالو، ان خصو يختمر اقل توقيت، انا خصو واحد نص ساعه تقريبا غادي يختمر. وهو فعلا راه تيختمر دغيا دغيا، يعني داك نص ساعه تيكون خمر لكم مزيان، خصوصا الا غطيتوه مزيان. يعني على حسب ان الجو بارد دابا عندنا احنا في يمه البرد، مازالين عاد مقبلين على الصيف ان شاء الله، فضروري ما يتغطى. وهذاك البيض فاش انا بحثت فيه جبرت بانه هو كيعطي واحد التفاعل مع هذاك الخميره. هذا هو البغرير ديالنا. انا من بعد ما خليته خمر دزت انا باش نوريكم حتى في المقله، كيتقب بحالو بحال البغرير اللي كتعملوا. وانما الحاجه اللي غادي تجي فيه زوينه هو المذاق ديالو، كيجي في واحد المذاق رائع الصراحه هذا البغرير هذا. وما كنتش كنظن بانني انا عفوا باش نضيفوا داك البيض ولا شي حاجه غيعطي هذا المذاق هذا. كذلك حتى القوام ديالو كيجي زوين، كيجي متقب مزيان، كيجي هشيش رطيب بزاف. ولكن انا شخصيا عجبني المذاق ديالو بزاف. فهذه هي الطريقه ديال البغرير القديمه بزاف اللي كانت كتعدل. انا قلت لكم في العهد المرينيين تقريبا في القرن الثالث عشر هذه الوصفه هذه اللي جبرت انا في ذاك الكتاب، اللي ان شاء الله غنقدم لكم وصفات اخرى منه اللي هما قدامين بزاف. هذا هو البغرير ديالنا، راه صراحه كيجي زوين بزاف ورطيب. وكنتمنى ان الوصفه هذه ديال التاريخ المغربي ديالنا طبعا تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. بالنسبه يعني الطريقه ديال الطبخ ديالو فراه كلشي كيعرف يطيب بغرير طبعا، راه تعملوه في المقله. انما هما كانوا كيعملوا واحد الطريقه اخرى، ولكن هذا كان على حسب انك كطيب في داك كيسميوه وقيله هما على حسب ما عرفتوش الفراح ولا هذاك ديال الطين. كانوا كيعملوا واحد الطريف ديال الثوب كيعملوا فيه الملحه وكيغطسوه في الزيت وكيمسحوا فيه هذاك الفراح، عاد كيبقاو يعملوا بغرير. واللي كنمسحوا حنايا مثلا بالزيت هيدا. الوصفه الثانيه غنشارك معكم الكيك اليومي ديالي، اللي صراحه من نهار اللي عملته كلشي كيوحل عفوا تتقلي فيه كلشي بغاه. هو داك المسكوته اللي كنا كنعملوا قديمه الصراحه. فقط حتى هذه راها من الوصفات المغربيه القديمه اللي جبرتها في داك الكتاب كذلك. فقط انا ما غنضيفش الخميره الفوريه، يعني الخميره الخبز غنضيف الخميره هذا. انا راه خديت الخلاط الكهربائي وعملت فيه 4 البيضات وكاس الزيت وكاس ديال السكر فقط، ومعلقه كبيره ديال الخل اولا كتضيفوا الليمون وكذلك قبصه الملح. غدا هنا ملي خلطته مزيان راه غنضيف له كاس ديال الدقيق، وغنضيف 2 من الخميره الكيماويه.
غادا نغربلو هاد الدقيق ديالنا وغادا نضيفو كذلك. اما هنايا بالنسبه للدقيق انا دخلت لي 170 غرام ديال الدقيق، يعني كاس مكمول ديال العنبه، والكاس الثاني تيكون فيه غير كاس اللارب. كتدخلوا الدقيق تدريجيا حتى تيتخلط مزيان. سمحوا لي انا فاش كنت كنضيف البيض وداكشي ما قلت لكمش هذا، وانما انا ذكرتهم لكم يعني العدد ديال حبات البيض والكاس ديال الزيت وهذا. في صندوق المواصفات تلقاو المقادير تقريبا بالغرامات وبالمليلتر ان شاء الله. ملي كنخلط هاد الخليطه هي كتوجد بسرعه ما تحتاجوش داك الطراب الكهربائي راه في الخلاط، ولا قدرتوا تطلعوا البيض مزيان ممكن تعملوها غير بيديكم. انا قلت لكم دخل لي هنا 170 غرام ديال الدقيق اللي طبعا هاد المسكوته المغربيه ديالنا القديمه كتجي شويه العجينه ديالها، يعني هذا ما تكونش متماسك، يعني ما تكونش ثقيله شويه، يعني كتجي خفيفه شويه. المعتاده اللي راه العديد من الامهات راه عاقلين على هاد المسكوته هادو، واللي حد الان راه مازال بزاف اللي كنعرف انا مازال كيعدلوها. خديت الاطار ديالي اولا القالب الكيك اللي هو فيه 22 على 22 في القطر ديالو سنتيم، وغادا نعمل فيه هاد الخليط الكيك وغندخلها الفران اللي غتاخذ 40 دقيقه في الفرن غازي. بالفرن الكهربائي ما سبقليش طيبتها فيه، لذا ما نقدرش نعطيكم شحال تاخذ ديال التوقيت. هذه هي الكيكه ديالنا صراحه كتجي غزاله بزاف. والشيء اللي غتلاحظوا فيها انكم فوالا عملتوها مثلا في قالب الكيك طويل او حتى مثلا داير ما يكونش مفتوح من الوسط، فراه يمكن لكم تستعملوها حتى كجينواز لا بغيتوا تعملوا بها ان كاطو هيدا. فهي القوام ديالها راه القوام ديال الجينواز، وهي صراحه تضربي كتجي مزوينه. كترتفع بسرعه وهشيشه، نتوما كيفاش تشوفوا في الفيديو راه كتجي هشيشه بزاف وكذلك اسفنجيه. فانا قلت لكم راه يمكن لكم تستعملوها حتى كذلك جينواز. بالنسبه للتزيين هنا فراه اغلبيه ما كانوش كتزينوا، انا ما بغيتوش تزينوا ما كتزينوش، اولا بغيتو كدهنوا بشويه ديال الكونفيتير، يعني تمسحوا بشويه الكونفيتير يعني مربى اولا العسل. زمان على حسب اللي شفت انا في الكتاب كانوا كيدهنوها او العسل وكيرشوها مثلا باللوز كيكون مهرمش، اولا كيعملوها غير بالعسل هيدا وتيحطوها، يعني على حسب كل واحد على حسب اللي قال الكاتب ديال المؤلف. بانه كل واحد كان كيعمل لها التزيين ديالها، ولكن ملي كانوا كيبغيو يعملوها بواحد الطريقه همويه كانوا كيطلوها بالعسل اللي هي العسل الطبيعي ديال النحل، وكيرشوها بداك اللوز اللي هو تيكون محمر ومهرمش. حقيقه الطبخ ديال شحال هذه راه كان واحد الطبخ اللي هو هماوي وشي حاجه اللي هي راقيه بزاف. عفوا. فانا هنايا اكتفيت فقط انني نعمل ليها، وهذا كتعجبني الصراحه تضربه وكيجي لذيذه بزاف بها، هو انني ندهن لها الوجه ديالها، يعني مسحت لها الوجه ديالها كامل بالحليب المحلى، وكذلك رشيته بالجوز الهند فكيعطي واحد المذاق جد رائع صراحه. كنتمنى ان الوصفات اللي قدمت لكم اليوم يعجبوكم، واللي هما من التاريخ المغربي القديم ديالنا، اللي صراحه واحد الوصفات اللي هي جد بسيطه لكن راها زمان كتقدم بطريقه راقيه بزاف. فبالنسبه للبغرير راه كانوا كيعملوا له، كانوا كيذوبوا الزبده او السمن وكيخلطوها مع العسل الطبيعي كذلك النحل، وكانوا كيعملوه في الوجه ديالو. احنا طبعا راه قليفه الجبر العسل الحره يعني موجوده. هذه هي الكيكه ديالنا صراحه كتجي اسفنجيه ورائعه وحتى في المذاق ديالها، وانا حقيقه اول مره عملتها صراحه ولات عندي معتاده في الدار ولات اوبليجي خصني نعدلها لها مدى ايمن. كنتمنى ان الوصفات اللي قدمت لكم اليوم ان شاء الله اللي هما من التاريخ المغربي يعجبوكم. شكرا على المشاهده ونخليكم على خير ومع السلامه مع وصفات قادمه ان شاء الله اللي من المطبخ المغربي ان شاء الله يا ربي.